الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. النهارده نتناول قوالب القياس. قوالب القياس هي مرجع لاختبار دقة معدات القياس. يعني احنا قبل كده درسنا الأدمة ذات الوردية ودرسنا المايكرومتر. الأدمة وغيرها من أدوات القياس بيتم اختبارها عن طريق قوالب القياس. يعني قوالب القياس اللي هندرسها دي هي اللي بنقيس بيها طبعا، وفي نفس الوقت بنقيس بيها أو بنعاير بيها أدوات القياس، هل هي مظبوطة ولا فيها مقدار من الخطأ. وهي على شكل متوازي مستطيلات زي ما انتم شايفين، والقطاع يعني بتاعها يعني لو قطعتها بتبقى من جوه عبارة عن مربع أو مستطيل. تصنع من سبيكة من الفولاذ، وحاليا حديثا تصنع من السيراميك. الفولاذ بيعامل حراريا ويتم تبريده ببطء أو بصورة متتالية حتى يتم خلوه من أي إجهادات داخلية. وبنحط قوالب القياس بين قالبين، يعني قالب القياس بنحطه بين قالبين لما نيجي نقيس، وبناخد في اعتبارنا برضو القالبين دول سمكهم قد ايه عشان نضيفهم في الحساب. والقالبين دول معالجين معالجة خاصة بحيث يمنعوا التآكل الناتج عن الاحتكاك ما بين قوالب القياس وبعضها. وبتبقى في شنطة زي ما انتم شايفين كده فيها قوالب القياس، وطبعا في كذا شنطة أو كذا نوع من قوالب القياس زي ما هندرس دلوقتي. قالب القياس زي ما لسه قايل لك مثلا بيبقى مكتوب عليه 5 مللي أو مكتوب عليه 10 أو مكتوب عليه أي قيمة، لازم يتحطوا ما بين قالب مقاوم التآكل، يتحطوا ما بين قالبين كده. طبعا القالبين دول بيتم حساب سمكهم قد ايه، مثلا لو هو 1 مللي وبنحدد عدد القوالب على أي أساس، ونطرح منهم القالبين دول اللي احنا حاطينهم عشان ميبقاش فيه احتكاك. طبعا القوالب دي تمتاز بخفة وزنها ومقاومتها العالية للتآكل. يبقى قالب هنا وقالب هنا خفيفة الوزن، وفي نفس الوقت مقاومتها عالية جدا للتآكل عشان ما يحصلش تآكل ما بين القوالب وبعضها. طيب هنتكلم دلوقتي بصفة عامة عن القوالب القياس المصنوعة من السيراميك. قوالب القياس زي ما قلت لك في الصفحة دي اهي مصنوعة من الفولاذ. النوع الجديد المصنوع مصنوع من السيراميك أحسن من الفولاذ. أحسن من الفولاذ في مواصفات كتير جدا، خفة وزنها، بتقاوم الفولاذ وتتفوق عليه بالنسبة للتمدد الحراري، مفيهاش تمدد حراري خالص. طيب هنتكلم دلوقتي على قوالب القياس المصنوعة من السيراميك. هي أشبه ما تكون بالضمنة كده اللي موجودة. قوالب القياس مكتوب عليها هنا كده 23 مللي، مكتوب عليها البعد بتاعها أو السمك بتاعها بمعنى أصح. طيب بغض النظر عن نوع القوالب، فإن سطحي القياس في كل قالب يكون مصقولا ومتوازيان لسطحين متوازيين تماما، وتتراوح دقتها هذا البعد عليها للغاية. يعني 6 هنا من 100 من 1000 من 10000 من 100000 6 من 100000 وحتى 45 من 100000. دي الدقة بتاعتها. يعني ايه الدقة بتاعتها؟ يعني محسوبة بدقة عالية جدا. يعني تخيل انت الملي لو قسمته على 100000، المقدار اللي انت قسمته مثلا قطعنا الملي 100000 حتة وخدنا حتة واحدة من 100000، دي الدقة بتاعت قوالب القياس. طبعا دقة عالية جدا. طيب الرتب بتاعت الدقة، الرتب في رتبة وفي رتبة وفي رتبة. لو حاطط لك صفرين كده جنب بعض أو 0 بالإنجليزي أو 1 أو 2، دول 4 رتب.
يبقى بنعرف كل دقة بالرتبة بتاعتها. طب اللي هما صفرين زي بعض كده أو نقطتين جنب بعض، الدقة 6/100 ميكرون. إيه هو الميكرون؟ لو أنت قسمت الملي على مليون وخدت منه قطعة واحدة، شوف مقدار الملي ده اللي احنا ما بنشوفوش بالعين المجردة، لو قسمناه على مليون وخدنا منه قطعة، دي اسمها دقة الايه؟ قوالب القياس. لو خدنا منها 6 اللي هي النقطتين دول، 6 قطع من المليون، يبقى 6/10، 6/100 ميكرون. مش مثلا يعني 6/100 6 من مليون، لا 6/100 من الميكرون. الميكرون الواحد 1 على المليون. تخيل بقى ناخد منه 6/100. 6/100. طبعا الزائد دي اللي هي زيادة عن كده والناقص أقل من كده. يبقى الرتبة اللي هي نقطتين كده دقة 6/100، لا بالزيادة أو بالنقص. يعني في سماح ما بين الزيادة وفي سماح ما بين النقص. يعني ما تزيدش عن الزائد وما تقلش عن النقص. يعني احنا مثلا بنقيس بقوالب القياس، دقتنا قد ايه لما جينا قسنا؟ عمرنا ما هنزيد عن 6/100 وعمرنا ما هنقل عن 6/100 في القياس. يبقى القياس اللي قريناه عمره ما هيقل عن 6/100. دي اسمها السماحيات بتاعت القياس. طب لما تبقى صفر، مكتوب صفر، الرتبة صفر أو رتبة الدقة صفر، تستخدم في ضبط أجهزة القياس في المعامل وتبلغ دقتها 12/100 من الميكرون. 12/100 من الايه؟ من الميكرون. دي تستخدم في أجهزة القياس والأونية في معامل وتصنيع النماذج، في المعامل اللي هي بتتعامل معامل القياس. طب الرتبة 1 دقتها 2/10 ميكرون. قلنا الميكرون 1 على المليون. طبعا ممكن تبقى في سماحية في القياس. يعني ايه سماحية؟ في تجاوز. التجاوز ده زيادة 2/10 زائد أو أقل 2/10 ناقص. غير كده ما ينفعش. يعني عمر ما تبقى القراءة إلا في الحدود دي، في حدود زائد 2/10 أو ناقص 2/10. وتستخدم في فحص المشغولات ذات الدقة العالية. شغلة بتفحصها يبقى لازم قوالب القياس اللي انت بتقيس بيها برتبة 1. طيب رتبة 2 وهي أطقم التشغيل، وتكون دقتها في حدود 45/100 ميكرون، وحدود السماح بالزيادة فوق أو بناقص تحت. دي حدود السماح. وتستخدم لكافة تطبيقات قياس الأبعاد في الورش. يبقى الرتبة 2 دي تستخدم في الورش. الرتبة 1 في الشغلات ذات الدقة العالية. الرتبة 0 أو 0 تستخدم في أجهزة القياس. مثلا عايزين نقيس القدم دي كويسة أو الميكرومتر ده كويس، بيقيس بالظبط ولا في تجاوز. طبعا التجاوز ده في حدود السماحيات بتاعتنا، الزائد أو ناقص. زيادة عن كده يبقى غلط، أقل من كده غلط. الرتبة 2 بوينت أو 2 نقطتين كده، دي بتشتغل في معامل دي أحلى دقة أو أعلى دقة. أعلى دقة. طبعا كل ما الحاجة صغرت يبقى الدقة بتاعتها عالية. كل ما الحاجة صغرت يبقى الدقة بتاعتها عالية. يعني مثلا لو قلنا مثلا الترزي ده مثلا بيقيس بدقة بالسنتي، لو في ترزي تاني أحسن منه بيقيس بالملي، يبقى كل ما زادت وحدة أو كل ما قلت وحدة القياس زادت الدقة. زادت الايه؟ الدقة. طبعا أقل هنا وحدة قياس اللي هي 6/100 من الميكرون، اللي هي أعلى دقة. ودي أعلى دقة، ودي أقل منها شوية، ودي أقل منها شوية، ودي أقل حاجة. طيب تطبيقات قياس الأبعاد في الورشة. تتوفر قوالب القياس في شكل أطقم. يعني كل علبة اسمها طقم. عندنا كم طقم؟ عندنا 4 أطقم. الطقم الأول يحتوي على 103 قالب. الطقم الأولاني اللي في العلبة دي فيها 103 قالب. عدد قالب واحد يبقى مقسمة كالتالي: عدد قالب واحد طوله 1/5، مش مثلا من 10 ولا من 100 ولا من 1000، لا 5 من
10,000 يبقى 1.5 من 10,000 وعدد 9 قوالب تدرج أطولها. يبقى في قالب واحد أهو هو ده، وفي 9 قوالب تتدرج أطولها، واحد من 1000 اللي طول القالب الإيه؟ الأولاني، وهتفضل تزود بزيادة ثابتة حتى تصل ل1.9 من 1000. دول 9 قوالب، واحدة 103 فيها قالب واحد أهو، وفيها 9 قوالب بيتدرجوا بنسب ثابتة بزيادة ثابتة من واحد من 1000 ل1.9 من 1000. كل واحد بيزيد على اللي قبل منه بمقدار 1 من 1000، يعني كل قالب بيزيد عن القالب اللي قبل منه ب1 من 1000. كما يوجد عدد 49، وبعد ما احنا قلنا ادي قالب ودي 9 يبقى كده 10، وفي 49 ادي كده 59. طيب كما يوجد عدد 49 قالب بأطوال، أطوال بتبدأ من كام؟ أول واحد في 49 واحد من 100 بزيادة ثابتة مقدارها 1 من 100. يبقى كل شوية هزود 1 من 100، يبقى الثاني يبقى أول واحد من 100، يبقى الثاني 1.2 من 100، الثالث 1.3 من 100 وهكذا. الله أكبر، الله أعظم عز وجل. لتصل أبعاد هذه الفئة إلى 1.49 من 100. وهناك 49 قالب تبدأ أطولها من 5 من 10 وحتى 24.5 بخطوة مقدارها نص ملي. وأخيرا عدد 4 قوالب لما تجمعهم دول كلهم هيطلعوا 103 قالب. دول اسمهم إيه؟ اسمهم علبة، طقم. إحنا عندنا كم طقم؟ عندنا 4 أطقم. طيب أدي ال4 أطقم، الواحد والثاني 3 وفي الرابع أهو، ده الرابع. ادي الاولاني اللي احنا لسه كنا بنتكلم عليه، ادي اول واحد في 1.5 من 1000 من الملي طبعا، و49 قالب، دول 49 خد بالك، و49 تانيين واربعه مجموعهم كلهم هتجمعهم 103. طيب انت ليه يا استاذ بتقول لنا الكلام ده ويعني بتدوس عليه جامد؟ بقول لك انت المفروض تبقى انت حافظ ال4 قوالب وعارف النسب ما بينهم كام. طب احفظ ال4 قوالب ازاي؟ اقول لك بالعقل. يعني ايه بالعقل؟ يعني انت عندك مجرى عايز تقيس جوه المجرى دي، المفروض تحقق شرطين. الشرط الاول ان انت بتجيب اقل رقم عشري، لازم تختار اقل رقم عشري، ده الشرط الاول. ويليه قالب قياس اخر اقل يحقق رقم العشري الثاني، يعني 1 من 10 مثلا يعني. بعد كده اقل عشر ثاني بقى اقل منه 10 ثاني وهكذا حتى يكتمل البعد الكلي المراد تحديده. ويراعى عند اختيار قوالب القياس ان يكون عددها اقل، يعني واحد مثلا استخدم 4 قوالب، واحد تاني استخدم 5 قوالب، لا، مين اللي يتفوق؟ اللي يستخدم 4. ده اللي عرف يختار قوالب القياس صح. واحد استخدم 3، ده احسن منه. يبقى عمليه اختيار قوالب القياس اقل عدد ممكن، ده بيبقى راجل بارع في القياس، لانه بيختار على ثوابت معينه، بيختار اقل رقم عشري ويليه الرقم العشري اللي بعد منه وهكذا. يعني هنا مثلا ده استخدم 1.2 من 1000، وبعد كده استخدم 1.39 من 100، بعد كده استخدم 23، وبعد كده استخدم كام؟ 25. هنا ده استخدم 1.4 من 1000، بعد استخدم 1.84 من 100، بعد كده استخدم 15.5 من 10، بعد كده استخدم 50. يبقى اللي بيختار بتسلسل معين، ان هو من صغير اكبر منه شويه اكبر منه شويه وهكذا. واقل عدد قوالب قياس عشان ما نستهلكش قوالب القياس. قوالب القياس من كتر الاستعمال طبعا الكلام ده يعني ايه بعد فترات طويله جدا. ده بالنسبه لاختيار قوالب القياس. ازاي بتعاير معايره طول مجرى؟ مثلا عندنا مجرى، او مثلا عندنا جهاز زواجي ساعه زي ما انت شايف كده،
معين الجهاز المقارنه ذو القرص اللي هو الوجه الساعه. طبعا وجه الساعه ده لما بيجي يقيس، هنا ده سطح انت حاطط اهو اوائل القياس 1 2 3 وحاطط السطح عليه، وانت عايز تقيس اوائل القياس دي مظبوطه، مثلا ده وده وده واحد، المفروض هنا يجي على الصفر. لو جه على الصفر يبقى وجه الساعه ده سليم نشتغل بيه. طيب حاطط هنا اوائل القياس مظبوطه وحاطط هنا الجهاز بتاعك وجيت تقيس لقيته غير مظبوط، يبقى انت بتحط اوائل القياس اهو زي ما انت حاطط كده اهو، وده بيقيس لقيت المقياس بتاعك. طبعا ده لما تيجي تمرره على سطح العمود ده بيتذبذب طالع نازل، فبيديك مقدار الخشونه بتقراها على وجه الساعه هنا. انت بقى عايز تختبر الجهاز ده سليم ولا بايظ، فانت بتحط هنا الجسم ده كده وبتقرا، والله جه الصفر بتاعه صح يبقى الجهاز ده سليم. طيب في حاجات محددات قياس وهندرسها بعد كده. محدد قياس بيتقيس بيه الثقب ده بيبقى مكتوب، المحدد ده مكتوب عليه رقم، بتقيس الثقب ده مقداره كام، ودي الشغله اللي فيها الاتقان والمسافه ما بين الثقب ده والثقب ده. فانت حطيت اوائل القياس وتشوف مجموعها كام، يبقى انت كده عرفت تجيب اوائل القياس. ده ازاي تقيس مسافه ما بين محورين، محور الثقب ده ومحور الثقب ده. طب الرسمه دي عباره عن ايه؟ ده حامل اوائل القياس، بتحط انت اوائل القياس اهي، وحاطط هنا جهاز قياس داخلي زي اللي احنا كنا خدناه قبل كده، مايكرومتر قياس الاقطار الداخليه، وبتشوف القراءه على المايكرومتر هل هي نفس اوائل القياس اللي انت حطيتها. لو مش هي يبقى مين اللي غلطان؟ اوائل القياس؟ لا، يبقى المايكرومتر هو اللي بايظ. طبعا دي مفهوم عام على قوالب القياس. قوالب القياس بنقيس بيها اجهزه القياس ذات الدقه العاليه مظبوطه ولا غير مظبوطه. طبعا في بعض التعليمات اللي لازم الكل يعرفها، لازم يكون ان انت بتقيس في جو ما يبقاش فيه اتربه، لازم تنظف بالشموع او بالكتان، تنظف قوالب القياس والمكان اللي انت هتقيس فيه، ما يبقاش فيه بصمات للاصبع على قوالب القياس، لازم تحركها بشكل انزلاقي بحيث يتم تفريغ حتى لو في نسبه هواء، يتم بتحركها بشكل انزلاقي. قبل إعادة قوالب القياس إلى الصندوق لازم تمسحها كويس، ميبقاش فيه أصابع بصمات للأصبع. طبعا بتطليها بطبقة رقيقة من نوع جيد من الشحم بحيث ما يبقاش فيه احتكاك ما بينهم أو الشحم يحافظ على قوالب القياس. أتمنى أكون فدتكم حاجة النهاردة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.